السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله واحسن الاحوال. في هذا الفيديو هذا بغيت نشارك معكم يعني عشيوه اللي درتها، يعني وجدتها للعشاء، ومهم تاخذوا كافكار وصافي. يعني فيديو خفيف ظريف، ما فيش يعني بزاف ديال، ما فيش الوقت بزاف. و glace زوين حتى هو، ودرت كيكة المهم في ال goûter حتى هي. غادي نبدا اول حاجة غادي نبدا بها هي هاد ال glace. انايا خديت هنايا ال glace، هاد الباكيه هادي سميتها glace ماشي chantilly، glace هذيك زوينة خديت ديال العسل وديال الشوكولات. انايا عجبتني بزاف هذيك ديال العسل، فيها واحد المذاق زوين. المهم مذاق املو جاي زوين. عندي هنايا يطرو ديال الحليب. المهم هذا الفيديو هذا راني درتو في الاول ديال شهر 9. الصراحة كنت موجده في الاول ديال شهر 9 وما كتبش باش نحطو، راه شحال هادي ما حطيتش فيديو. المهم شي ظروف هكا وهادشي اللي كاين. هنايا نضيف الحليب ودرت دانيت ديال الشوكولات، درت يطرو حليب، وعندي دانيت جوج ديال دانيت، وعندي جوج ساشيات ديال ال glace ماشي chantilly، ال glace اللي مكتوبة فيها glace كتكون زوينة هذيك. صافي غادي نضرب الكريمة ديالي حتى كتطلع كما كتشوفوا. غادي نزيد عليهم البسكوي، اي نوع ديال البسكوي يعني كيعجبكم. انايا درت هنايا اوريو وداك البديل ديال اوريو. ايوا المهم حتى هو يعني زوين. هنايا درت الكركاع، زلافه ديال الكركاع والشوكولاته pépites chocolat. صافي هاد البسكوي يعني ضربتهم مزيان غير بالدلاك. المهم فتتو كيعطي واحد المذاق زوين. المهم اللي كان عندي في الدار انايا خدمت به، استعملته. الصراحة هاد ال glace عجبني بزاف، بالخصوص ديال بالنكهه ديال الاملو زوين بزاف مع الشوكولاتة والكاكا، يعني عطاه واحد المذاق اللي هو زوين. صافي غادي نخلطهم مزيان، ومن بعد غادي نضيف في الاخر في ال moule اللي غادي ندخلو المجمد. انا استعملت هنايا جوج ديال les moules، هذا يعني هذا les moules فندير فيه دائما، ودرت الشكل الاخر يعني كندير فيه حتى الحلوة هذاك كيجي زوين. انا بديت بهم باش هما يعني هما اللي كيشدوا الوقت في المجمد. من بعد غادي ندير كيكة يعني اللي غادي نديرها في العشية. هنايا كيكة عادية اللي مولفه كنديرها معكم، درتو في هذا ال moule بابلي. شوفوا الروينه قالت الروينه في الكوزينة. صافي غادي نطيبها ولا يعني عندي المسمن، عندي يعني حوايج اخرين المرافقات ديالها. هنايا الدجاج راني غسلته راه مغسول من قبل، وراه رقدته في الحامض والخل مزيان. هنايا الشرموله ديال الدجاج، انا هنايا كنوريكم يعني راني درت في الخلاط يعني وما تشدليش داك المقطع، يعني كنوريكم كنجبد لكم هذوك الحبيبات اللي بقاو من الفوق، حبه الهيل وورقة سيدنا موسى وبسيبيسه، ودرت معلقه ديال الهريسه، ودرت القزبر ومعدنوس، ودرت الثومه والحامض مصير، هما اللي طحنتهم. صافي هنايا غادي ندوز العطريه. عندي طريقه ديال صغيرة ديال الكمون، مهم البزار، ومعلقة صغيرة ديال القزبر اليابس، وعندي الخرقوم وسكينجبير وواحد شوية القرفه وراس الحانوت ضروري. وهنايا زدت العطريه ديال هذه عطريه الدجاج ديال البسطيله كتجي زوينة، وسبق لي وراني درت يعني العطريه ديال الدجاج الاخرى العادية كيعطيها واحد المذاق زوين. انا ضفت عليه هذاك الخليط غادي نديرهم. انا لحد الان راه مازال ما درت الزيت، ما كنديرهاش في الشرموله معاهم. هنايا كنثقب الصدر ديال الدجاج. المهم التصوير هنا ما عرفتش واش l'appareil يعني كنحطوا لي البنات التليفون على شي حاجة ولا ما عرفت. هنايا كتفت الدجاج باش ما يعاودش يطير ودرت البصله في الطنجير، هذه كتهز لي جوج يعني، والدجاجه الاخرى درتها بوحدها، هذيك درتها بوحدها، ندير لها هذيك البصله ديالها بوحدها. وخليها طيب. هنايا كنوريكم يعني قد راني سبق لي راني كنفور هنايا في الشعرية، سبق لي ودرت معكم الفيديو. هنايا درت زيت نباتيه وغادي نزيد عليهم واحد شوية ديال زيت العود او زيت الزيتون وواحد المعلقة صغيرة ديال السمن، ما درتهاش في الاول كنت ناسياها. صافي غادي نديرهم يطيبوا. هنايا الشلاطه، المهم الشلاطه درت انايا هاد les pâtes هاد الصغيرة هادي زوينة، وقطعت واحد شوية ديال السوريمي والذرة والجلبانه، المهم سلقتها. صافي هنايا ال goûter يعني حطيت هنا يعني المهم وجدت اتاي المهم الحلوة و petit pain والكيكه اللي سبق لي درتها معاكم، المسمن هنايا. صافي والعسل داكشي اللي قسم هذا الرقاق ديال دبدو الدبادبه هما كيديروه. صافي وحطينا هنايا العشاء. هاد التصوير هكا ما عرفتش علاش جاني هكا في الطول، ما فهمتش. المهم حطيت الخبيزه والفلفله شلاطه وشلاطه ديال المقرونيه وخيزو واللوبيا شرا وبطاطا هما سلقتهم. هنايا السفه ديال الشعرية انايا زينتها بالبيض مسلوق والكركاع. صافي والزبيب اصلا كنديرو معاها، كنخلطو معاها في الاول. وهنايا اللبن بطبيعة الحال. صافي بالنسبة لل dessert، هاد ال glace انايا عجبني بزاف صراحة، قلتها لكم وعاودت. ونتمنى الفيديو يعجبكم، الفيديو الجاي ان شاء الله.